السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بوك عواشركم. اليوم جيت بواحد الوصفه اللي هي زوينه بزاف وكلشي تيبغيها. السردين غادي مرقد. جبت كيلو ونص ديال السردين اللي غسلته مزيان وكنخلي ليه السنسول ديالو. ها هو بالسنسول، تنحيدو ليه غير مسكرناتو والراس، ومن بعد كنغسلوه. كاع السيدات تيعرفوا يغسلوا السردين، الا واحد الحاجه منين تغسليه وتسالي غادي تقبطي شويه ديال الماء وديري فيه الماء والملحه وترقديه، لان لا غسلتيه تيمشي ودوك الملحه اللي كتكون فيه تتمشي. قلنا كيلو ونص. جوج حامضات غادي نعصروا الماء ديالهم ونحتاجوا حتى القشره، ورقه سيدنا موسى، شويه ديال الزعتر، الملحه، 3 ديال الحبات ديال القرنفل. كل كيلو ونص كدير فيه 3 د الحبات ديال القرنفل حيت كتخليه، والبزار الهندي داك البزار الاحمر بحال هذا الشكل هكا. هو هذا البزار الاحمر. تنقبطوه والماء تيسخن مزيان، كيكون غاليان. بسم الله. تنقبطوه هكا قرعه ولا سوبيره، اللي عنده قرعه ولا سوبيره يديرها. بسم الله. تنقبطو تنستفو الحب ديالنا بهذا الشكل، تنستفو في القرعه اولا سوبيره دايره ولا مربعه كما كانت عندك. المهم باش غتحتفظي به. هذا السردين راه خضر، ما مقلي، ما مسلوق، ما مشوي. تيجي بحال داك ديال السلطه ديال المحلات اللي تنشريو في العلب، تديريه في دارك. صدقوني اخواتاتي راه تيجي زوين بزاف مع هاد رمضان هذا. تحطيه محمض كيجي زوين. كيلو ونص ما عمر لياش القرعه. تنزيدو عليه العشوه هاد عفوا سمحوا لي. هاد العروشه ديال الزعتر تنديرو عليه ورقه سيدنا موسى اللي تنكونوا حاصلينها ومشمشينها من قبل. ما عندي انا صغيورين تنحيدهم غير من الجرده. تنديرو البزار الاحمر. هذا البزار الاحمر راه زوين، تيطلق البنه. ما كنفوتش 3 ديال العويدات حيت هو مجهد، والدور ديال هذا القرنفل حتى يحافظ على السردين، تيحافظ عليه ما تيتفرتتش. الا طول ما تيتفرتتش، تيبقى هكاك صايم. الملحه ما تنديروش بزاف حيت سبق ليا وقدته في الملحه، في الماء والملحه. تنقبط الحامض، تنعصرو بحال هكا. حيت علاش ندير له هكا ما تنديروش في العصاره وندير غير الماء؟ حيت تنعرف غادي ندير هاد الطروفه ديالو تيطلقوا هكا. واللي بغى يزيد معاه الفلفله حاره ماشي مشكل، حتى هي تدار. صدقوني اخواتي راه تيجي زوين مع هاد رمضان، وحق الله العظيم ما تشبعوا منه. كديريه يومين تاكليه.
تبارك الله الحامد فيه الماء زوين. السردين باقي ان شاء الله نوريكم فيديوهات اخرين عليه كيفاش ديريه في الدار بحال العلب ديال السردين بالزيت. دابا الماء طايب، بسم الله. تنعمرو حتى كنعمرو عليه كاملو تيعمر ما تيبقاش، حتى كنحسو بالماء نزل لتحت. تسخن القرعه مزيان حيت الماء تنطيبوه مزيان، وتنوليو نزيدوها كنحركو القرعه بحال هكا، تنفرشوا ليها شي حاجه باش ما تطرطقش، لان الا عرفتيها الدجاج مع البرد. تنديرو لها هكا، تنزيدو عليها مويها. وها هي الوصفه ديالنا كامله مكموله. وعفوا باش ما سمحوا لي، هاد كتشريو القراعي اللي فيهم الجويه، اللي ما فيهاش الجوه تتقبطوا السلوفان، تديروا بحال هكايا هاد السلوفان على القرعه. غير القرعه ديال الكونفيتور كتعقميها. الا ما عندكش قرعه ديال التصبر اللي بغيتي تصبري فيها شي حاجه بحال هاد الشكل، وتنديروا لها هكا. يومين وتتاكليه بالصحه والعافيه. ما صدقوني اخواتاتي تيجي زوين، وما تيطيح عليكم رخيص. بحال كيلو ونص ديال سردين تاكلي فيها 3 المرات لا 4، تيجي مصبر وحامض وزوين. ولا شريتيه من الزنقه كتشري الطاسه غاليه وما تتعرفيش واش مزيان ولا ما مزيانش ولا المكونات اللي دايز فيهم. وصلنا لنهايه الفيديو، كنتمنى يعجبكم. ديروا اشتراك، والسلام عليكم وعواشركم مبروكه.